من انا صغير طلعت جماعته وفشلتني، وهسه من انا كبير هم طلعت وفشلتني. ما عندي فلوس اسوي لك عملية. مشيت بجوا. حدا امشي، انا قاعد ببابكم. اول مرة جايين يمي، يعني راح اجيب لكم مي واجي. يلا احنا ميتين. وهسه انت ايش طلعت؟ بس يا شافوك جماعتي طب جوا. بس يا شافوه هسه هو طلع. هاكم هذا مي. شنو السالفة؟ شو ما شربوا المي وراحوا؟ ليش؟ لان شافوا ابوي؟ شنو، خلينا نروح نشوف حيدر، خلينا ناخذ ويانا للقهوة. يلا. لا هم. حيدر. شلونك؟ شلونك؟ تعال استريحوا جوا. لا مشكور، روح ويانا القهوة. هسه اشوف ابوي واجي. مع ابوه. يلا مشينا، خلينا نروح ناخذ ويانا. يعني ابوي من انا صغير طلعت جماعته وفشلتني، وهسه من انا كبير هم طلعت وفشلتني. ما عندي فلوس اسوي لك عملية. مشيت بجوا.